السلام عليكم اطفال. دابا ندوزو للكوريكسيون ديال هذاك الكونترول ديال الثالث ابتدائي. غنبدا دابا بالبروميير كيستيون ا. قالك j'entoure les phrases qui correspondent au dessin. عطينا هنا 3 فراز ياك، غادي ندورو على لي فراز اللي عندهم علاقه بهذا الديسان اللي مرسوم، هذا الرسم هذا اللي مرسوم عندنا الفوق، هذا اللي كيبان لكم هنا خياط، والخياط en français c'est le tailleur. وعطينا هنا واحد لو تكست غنقراوه ونتلقى منه غنشوفوا واش كاينه شي علاقه مع هاد لي فراز ولا لا. Le tailleur commence par prendre les mesures du client. Ensuite, il réalise la coupe du tissu. Enfin, il passe à la couture du vêtement. هنا انطلاقا من هذا لو تكست غنعرفوا بان هاد الصور كيهضروك على واحد لو تايور، واحد الخياط اللي كيبدا كيما كتشوفوا في الصوره الاولى كياخذ لي ميزور، كيبدا كياخذ العبار من عند هذاك الشخص اللي كيشوفوا هنا، ها هو الكليون ديالو، الكليان. انسويت il réalise la coupe، ومن بعد كيبدا تيقطع داك التيسيو، هذاك الخيط ديالو، هذاك التوب. et il passe à la couture des vêtements، من بعد كيبدا كيخيط. دونك عندنا la première phrase: le potier fabrique des objets en argile. non هذا سي با ان بوتيي، بوتيي هو كيصاوب الخزف، ماشي هو هذا. لو تايور رياليز لا كوب دو تيسيو، وي راه كاينه ديجا في سميتو. دونك غادي نديرو ليها نسطرو عليها كوم سا. قال لك لا باردون، قال لك جونتور، دونك غنطوريو كوم سا، ندورو ليها. لو تايور شوازي سون ماتيريال، وي كاين هاد الصوره هادي فيها لو ماتيريال عندها علاقه، دونك j'entoure. Voilà, c'est bon. D'abord, nous l'exercice ou la deuxième question. B. J'encadre le mot qui est correct. Là, on a des articles. غنشوفوا le mot في la phrase. إلا كان féminin شراكنا درنا، إلا كان le mot féminin راه كنديرو لا، إلا كان le mot masculin كنديرو le، إلا كان pluriel كنديرو les. كنعرفوا le mot واش pluriel أو لا féminin أو لا masculin، اما بلا تيرمينيزون ديالو هنا اولا بارفوا بالفيرب. كنشوفوا لو فيرب الا كونجوغي او بلوريال راه اوتوماتيكمون سي بلوريال، الا كان كونجوغي او سينغولير راه كنشوفوا واش سينغولي واش فيمينا ولا ماسكولين. هاد الحاله الفلوريست سي تيرمين بار او، دونك راه سي لا l'article là. donc on tourne comme ça là. Deuxième phrase: vêtement est prête. Angoulou, le vêtement est prêt à porter. Troisième: le tailleur prendre. واش نقول le mesure ou la mesure ولا la mesure. هنا تشوفوا mesure راه كتسالي ب s de pluriel، donc les mesures de client. C'est bon. L'exercice numéro 3 ou là C. J'écris les mots avec les syllabes données. هنا عطينكم دي مو مفرتتين مقسومين، نتوما غادي اشنو غديروا؟ غادي تقادوهم بحال هادي. ايغوي غدير اي فوالا ايغ وي اس، درت اي في الاول. هنا سيزو مقص سيزو اكس. هنا كوتور هذيك كو هي الاولى او تورين، وانا جيلي كوم سا. سي بون. ندوزو دابا الاكزرسيس écrite numéro 1. Je complète les mots avec un, il ou yon. هنا un chien, IEN.
غندير IEM فوالا IEN هادي هنا une famille باينة famille I2LE. Troisième papillon faracha papillon c'est le pieux comme ça. Exercice numéro 2, je barre ce qui n'est pas juste et j'écris les mots. هنا غادي تضربوا تشطب على داك الخطأ. هنا لو تايور واش غنقولوا لي تايور ولا دي تايور. ملي تيكون عندنا لارتيكل لو بلوريال ديالو هو لي. هذا سي ان ارتيكل ديفيني بلوريال ديالو ارتيكل ديفيني بلوريال. دونك لو يعني شنو هي اللي خطأ هي دي وغتكتبوها هنايا لي تايور. سي بون comme ça avec S. Deuxième, une cliente. Le pluriel ديال une, c'est un article déterminant indéfini. Le pluriel ديالو هو دي. دونك اشنو غادي نضربوا عليه اشنو غنشطبوا عليه غنشطبوا على لي كوم سا غنكتبوا دي cliente ES. C'est bon? L'exercice numéro 3, je lis les phrases et je souligne celle qui correspond au dessin. عندك هنا واحد جوج تاع لي فراز غادي تقراهم وتشوف اشنا هي لا فراز فهادو اللي عندها علاقه مع هاد لو ديسان اللي مرسوم لك هنا. الاولى قال لك لو بوتيي فاسون l'argile à la main. الخازفي كيصاوب هذاك الارجيل ديالو بلا مان ديالو. لو بوتيي ميلونج l'argile. هنا الدوزيام فراس يقول لك ميلونج لو فيرب ميلونجي كيخلط الخازفي كيخلط l'argile avec de l'eau. دونك اشنا هي لا فراز اللي عندها علاقه مع هاد الصوره هاد البوتيي ما كيخلطش il ne mélange pas l'argile mais il façonne. Donc حنا غادي نسطرو على لا فراز كوريكت هي لا بروميير فراز. بالنسبه للدوزيام ايماج قال لك لو ليبرير فون دي ليفر. هاد سميتو داك اللي كيكون خدام في المكتبه كيبيع الكتب او لك لو ليبرير فون دي فلور كيبيع الورد. واش هادو كيبانوا لكم هنا ورد دونك سي با دي فلور ce sont des livres. Donc la phrase correcte c'est la première phrase. Et voilà, je pense qu'on a terminé. Non, باقي لنا هاد l'exercice production écrite. قال لك je mets en ordre les mots pour construire des fleurs. عندنا des mots غادي نقادوهم نرتبوهم باش نحصلوا على جمله باش تعطينا جمله. كنت قريتكم بانه في لا فراز جينيرالمون لي فراز في الفرنسي كيبداو بسوجي تتبعهم فيرب ولا كيبداو بواحد سوجي جروب فيربال عاد كومبليمون صافي. دونك هنا شنو هو لو سوجي اللي هو بالفاعل بالعربيه الفاعل هو لو كوافور. لي شوفو ما الشعر كواف يعني كيقص ولا كيصاوب كيحلق. لو كوافور هو الحلاق. دونك بروميير سي لو كوافور لو كوافور تبع لو فيرب كواف تبع لي كومبليمون اللي هو لي cheveux comme ça. Deuxième phrase هي بحالها le potier كنطبقوا دائما le sujet. Voilà
fabrique le verbe ou le verbe fabriquer. Deuxième, fabrique. et هذه كاملة غادي نكتبها هنا، مبقاش لي فين ليسباس بزاف غنكتبوها. L'exercice, la troisième phrase, la terre, le cultivateur cultive, زعما الفلاح ولا المزارع كيزرع الأرض. Le cultivateur voit le sujet, نكتب هنا le cultivateur, voilà, cultive, le verbe cultiver, c'est un verbe de premier groupe. La terre, الأرض، المزارع يحرث الأرض، هذا c'est un verbe، هذا c'est un sujet، وهذا complément. d'accord. ديما كنبداو بلو سوجي كنتبعوه لو فيرب عاد كنساليوه بلو كومبليمون. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، واللي ما فهم شي حاجه يسولني وانا غادي نجاوب.